أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين. ما شاء الله سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله سبحان الله. واقع سبحان الله. ورب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان. سبحان الله ما شاء الله سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله ما شاء الله سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. سبحان الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. سبحان الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله ما شاء الله سبحان الله وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام سبحان الله سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله